بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم لينا. إن شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين وفي صحة جيدة. اليوم جبت لكم وصفة سحرية للأمراض البرد مثل الزكام والأمراض الصدرية واللوزتين يعني قراجم مع السعال، وحتى تنفع المعدة لأنه فيها الثوم. والثوم معروف بزاف باللي مليح بزاف للمعدة. هو مضاد للتسممات في الجسم، وأيضا هو مضاد حيوي، يعني أنتيبيوتيك. وحنا رانا محتاجين بزاف وصفات كيما هذه توالمنا للبرد هذا، لأنه انتشر هذا المرض هذا تاع كورونا. ربي يعافينا منه إن شاء الله ويعافي كل الأمة الإسلامية. ولات الناس مشكاكة في بعضها بعض، يعني واحد ينوض يعطس يقول له مرض بالكورونا. نروحوا ديريكت المكونات لهذه الوصفة السحرية. عندنا تقريبا نصف كاس تاع زيت الزيتون، وعلى بالكم زيت الزيتون يعني أساسي في هذه الوصفات هذو. عندنا ملعقة صغيرة من القرنفل، يعني حب ماهوش مطحون. وعندنا أيضا نصف ملعقة كبيرة تاع الزعتر، ونكونوا طبعا شلناهم ونشفناهم في البابي ولا في السربيتة ولا. وعندنا 3 سنات تاع ثوم. نقسموا هذوك الثوم، كاين اللي يحب يخليها سنات يخليها، بصح انا نقسمها هكا رونديلات صغار، باش كي تكون ضرتني المعدة مع الصباح ولا نشرب هذاك الزيت مع السنة تاع الثوم. كي تشربيها مليحة بزاف تفطري عليه. يا اخي قلت لكم سبق انه مليح بزاف للمعدة. نديروا هذاك الثوم داخل الزيت، فوالا. والثوم رائع بزاف، يعني أنا مجرباته مليح بزاف للمعدة، سورتو اللي يكون عنده تسمم يروح ديريكت يفطر على سنة تاع ثوم. وهنا راني ضفت القرنفل. القرنفل ثاني فيه فوائد عظيمة، ومع الزعتر. الزعتر راكم عارفينه باللي خصيصا للزكام وأيضا للميكروبات في الجسم. ثاني ينفع للتسممات اللي في الجسم. نخلطوا الكل، فوالا، ونخلوها تطلق كامل في هذاك الزيت، ونعودوا كل يوم نفطروا عليها مع الصباح. عندنا ملعقة ماشي صغيرة كامل، هذيك تاع كريم ديسير، نشربوا ولادنا بها كل صباح قبل ما يشربوا القهوة. ياخدوا ملعقة، يعني غير تشوفي وليدك يبدا يسعل ولا يحكموه لي زونجين ولا. وايضا يعني التهابات تاع الصدر، ضربة واحدة وما تقطعيهالوش حتى يبرى. مام الكبار يعني ما تقطعوهاش في هذا البرد هذا، كل يوم اشربوا ملعقة على الريق، ضربة واحدة لكل أمراض تاع البرد. فوالا ديريها في بلارة وحطيها، ماشي شرط ديريها في فريجيدير، حطيها عندك في المطبخ أو في غرفة الأولاد ولا، باش كي تشربيها دافية شوية. فوالا هذو هما المكونات: الثوم والزعتر والقرنفل مع زيت الزيتون. إن شاء الله تستفادوا من هذه الوصفة هذه وتنفعكم، لأنه أنا مجربتها وسحرية فعلا، إفيكاس كما يقولوها. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وإذا عجبكم ديروا اشتراك ولايك. ما بقى لي إلا نقولكم دمتم في رعاية الله وحفظه. إلى اللقاء.